السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنشتغل مع بعض شابتر 12 في مادة الأكاونتنج. الشابتر ده بعنوان Accounting for Partnership. هنبدأ نشتغل مع بعض يعني إيه كلمة partnership أو الشراكة. أول حاجة هنشوف تقسيمة الشابتر. Accounting for Partnership بنقسمه لثلاث حاجات رئيسية. أول حاجة ال Partnership Forms of Organization، ودي هندرس فيها ال Characteristics والادفانتج والديسادفانتج بالاضافه الى البارتنرشيب اجريمنتس. طيب ايه البيزك بارتنرشيب اكاونتنج؟ وديت هنعرف من خلالها الفورمينج بتاع البارتنرشيب، ازاي ان احنا بنأسس البارتنرشيب دي، الديفايدنج النت انكم والنت لوسز، ازاي ان احنا هنقسم الارباح والخسائر. اخر حاجه الفاينانشال ستيتمنتس او الستيتمنتس بتاعت الفاينانشال، ازاي ان احنا بنقدر ان احنا نشكلها. اخر حاجه في الشابتر الليكويديشن او التصفيه بتاعه البارتنرشيب، ودي عندنا حالتين، يا اما نو كابيتال ديفنسي او كابيتال ديفيشنسي. نبدا نشتغل مع بعض. اول حاجه البارتنرشيب فورم اوف اورجانيزيشن. طيب اول حاجه كده بيقول لي a partnership is an association of two or more persons. يعني عشان اقدر اسس بارتنرشيب لازم يكون عندي على الاقل اتنين او اكتر من الاشخاص اللي هم يقدروا يعملوا لي البارتنرشيب دي. في انواع للبارتنرشيب، في ممكن نقول سمول ريتيل، محل صغير، سيرفيسز او مانيفاكتشر كامبانيز، شركات التصنيع. نبدأ نتكلم على الكاركترستكس أو الصفات بتاعة البارتنرشيب. أول حاجة بيقول لي associated أو association of individuals، ليها علاقة طبعا بالأفراد اللي بيأسسوا الشركة دي. طبعا بيكون عندي حاجة اسمها legal entity، لو الشركة دي عملت أي حاجة فالأفراد دول بيسألوا مساءلة قانونية. تاني حاجة accounting entity. ثالث حاجة النت income not taxed، يعني الدخل مش بي بيكون ليه علاقة بالضريبة كسبريت انتيتي أو وحدة منفصلة. الماتشوال ايجنسي ده هو عبارة عن إن أي بارتنرشيب موجود في الشركة يقدر إن هو يمثل الشركة قدام البابليك ريليشن أو كده، إن هو ياخد أي إجراء، طبعا بيكون على حسب الأجريمنت الموجود ما بينهم. تالت حاجة الليميتد لايف أو الحياة بتاعت أو الفترة بتاعت الشركة ديت. بيقول إن هي disclusion ديت بيحصل لها انحلال إمتى؟ whenever a partnership withdraw أو new partnership is admitted. يعني لو واحد من الشركاء دول خرج منها فإحنا بنعمل انحلال للبارتنرشيب أو ضفنا واحد تاني. وهيبدأ يقول لي بعد كده إن مش معنى كده إن دي نهاية الشركة، لا، هم بيعيدوا ترتيب الأوراق أو الفيكسد ريشز اللي موجودة ما بين البارتنرز. unlimited liability، وتكون liability أو المساءلة أو الديون بتكون unlimited، ودي واحدة من الحاجات اللي هي disadvantage للبارتنرشيب، إن اللايبيليتي او الالتزامات مش بتكون بس في حدود الجزء اللي حضرتك مشارك بيه في البارتنرشيب، لا، هي حتى كمان بتوصل ان هي بيرسونال، بمعنى انك انت لو الشركه بتاعتك خسرت او كده بيجوا لفلوسك انت الشخصيه. تمام. هنا بيقول لي each partner is personally، يعني شخصيا، and individually liable for all partnership liabilities، على كل الالتزامات بتاعة البارتنرشيب. الكو ownership of property. each partner has a claim. كل بارتنر او كل شريك بيكون ليه الكليم او ان هو بيطالب بحقوقه من خلال التوتال اسيتس اللي موجوده في الشركه. وخلي بالكم من كلمه توتال اسيتس. This claim doesn't attach to specific assets، يعني الكليم ده مش بيكون لأسيتس
بعينها، لا هو بيكون على التوتال assets زي ما قلت لكم. all net income or net loss is shared equally، يعني كل الارباح المفروض ان هي بتقسم بالتساوي على البارتنرز. ده مش في كل الحالات، لو في اجريمنت او عقد ما بينهم بينص على خلاف ذلك، ف في الحاله ديت النت انكمز او النت لوسز مش بتتقسم بالتساوي. طبعا سؤال بيقول لي all of the following are characteristics of partnership except، يعني كل الحاجات دي هي من خصائص البارتنرشيب ما عدا طبعا limited liability، قلنا ان هي unlimited liability. هندخل على ال organizations with partnership characteristics، الخصائص بتاعة الاورجنايزيشن او المؤسسات اللي فيها partnership. بيقول لي في حاجة اسمها special forms، يعني أشكال special خاصة of a business organization are often used to provide، بتعمل إيه؟ بتقدم إيه بقى ال special forms دي؟ protection، حماية من إيه؟ من ال unlimited liabilities. قلنا إن دي واحدة من ال disadvantage أو المساوئ بتاع ال partnership. so هم بيلجأوا لل special forms دي عشان إن هي تقلل شويه من ال unlimited liability، تخليها limited liability، ان هو بيسأل عن الجزء اللي هو مشارك بيه في البارتنرشيب. عندي special partnership forms زي limited partnership، limited liability partnership، و limited liability companies. ديت الثلاث اشكال او ال three forms of special forms للبارتنرشيب. هيبدأ يفرق لي بقى ما بين الديسادفانتج والادفانتج. في الاول هنا مديني ريجولار بارتنرشيب، البارتنرشيب العاديه، فبيقول لي من ضمن الادفانتج بتاعتها ان هي بتكون سيمبل وان اكسبنسيف، يعني بتكون بسيطه ومش غاليه عشان ان انا ابدا اعمل بارتنرشيب. في الديسادفانتج طبعا قلنا ان اللايبيلتيز بتكون personal liable for business debts. ال LTD وال LP الميجر ادفانتج ان هنا بيقول لي limited partnership have limited personally liability. من ضمن الحاجات الكويسه ان limited partners بيكون ليهم limited personal liability، يعني مش بيكون الديون مش بتكون على الانكمز او الفلوس بتاعته كلها، لا بتكون على جزء معين منه. ولكن في الحاله دي هو not participate in management، مش بيقدر ان هو يشارك في عمليه الاداره. من ضمن الحاجات الكويسه او الادفانتج ان هو الجنرال بارتنر كان ريز كاش، ان هو يقدر يزود الكاش من غير ما يضيف انفسترز او مستثمرين في ان مانجمنت اوف بزنس. من ضمن الديسادفانتج او الميجر ديسادفانتج جنرال بارتنر بيرسونالي، قلنا ان هو بيكون بيرسونالي. تاني حاجة more expensive to create than regular، يعني ده بيكون مكلف زيادة عن الريجولار بارتنرشيب، وبيكون ده مناسب أو suitable للكامبانيز ذات انفست اللي بتستثمر في الريال استيتس أو الحاجات العقارية. ال LLC الميجر ادفانتج ان هي owner have limited، مركزين قوي على كلمه limited personal liability، ان liability او الالتزام بيكون limited او محدود for business debits even if they participate، وكمان بيقدروا ان هم يشاركوا في المانجمنت. خلي بالك ال LLC الكامبانيز يقدروا ان هم من خلالها يشاركوا في عمليه المانجمنت، على عكس البارتنرشيب كان بيقول لي not they can participate in management. طبعا في الديسادفانتج هتلاقوهم كلهم بيشتركوا ان هم more expensive عن الريجولار بارتنرشيب. عندي سؤال هنا بيقول لي which of the following business organization forms do limited partnership have little if any active role in management of business؟ ايه من الحاجات دي هتبقى limited partnership؟ البارتنرشيب اجريمنت او الاتفاق بتاع البارتنرشيب لازم يكون فيه ايه؟ should specify relation among the partners. اول حاجه مهم جدا النيمز والكابيتالز، اسماء الناس المشاركه في البارتنرشيب والكابيتالز او رؤوس الاموال اللي هم
داخلين بيها في الشركة. تاني حاجة يعرفوا الرايتس والديوتيز. يعني ايه رايتس؟ الحقوق بتاعتهم، والديوتيز الالتزامات بتاعت كل بارتنر. نمبر 3 basis for sharing net income or net loss. ايه القواعد اللي هيمشوا عليها عشان يشاركوا النت انكمز او الارباح او صافي الارباح وصافي الخسائر. البروفيجن for withdrawals of assets. عملية الويزدرولز او سحب الفلوس من الاسيتس هتكون ماشية ازاي. خامس حاجة البروسيدرز فور submitting disputes. ازاي البروسيدرز او الاجراءات بتاعة تسوية النزاعات، لو حصل اي مشكلة في الشركة الدنيا المفروض هتمشي فيها ازاي. Number 6 procedures for the withdrawals or addition of a partner. يعني الإجراءات اللي هتتم لو احنا ضفنا شخص أو بارتنر جديد أو في واحد من البارتنرز دول انسحب. ايه البروسيدرز أو الإجراءات اللي هتتم. Number 7 rights and duties of surviving partner in the event of partner death. ايه برضو الحاجات أو rights والduties اللي هتحصل في حالة ما أحد البارتنرز حصل له موت بس. ده سؤال بعتبره من الأسئلة القيمة. يعني بيقول لي when a partner invests non-cash asset in the partnership the asset should be recorded at zero. مهم جدا. يعني لو عندي بارتنر شارك او عمل انفستمنت في الشركه دي ولكن جاب حاجه نون كاش، يعني ما جابليش فلوس، جاب لي مثلا قطعه ارض. فانا قطعه الارض دي هقدر اقيمها ازاي؟ هل بالبوك فاليو ولا الكارينج فاليو ولا الفير ماركت فاليو ولا الاوريجينال كوست؟ دايما انا بقيم الحاجه دي على حاجه اسمها الفير ماركت فاليو، هي قيمتها دلوقتي في السوق قد ايه. تمام، اذا الاجابه هتكون عندي الفير ماركت فاليو. ندخل على forming a partnership. ازاي ان انا بشكل البارتنرشيب؟ بيقول لي ان البارتنرز initial في الاول invest should be recorded. المفروض ان هم بيسجلوا at the fair market value، بالقيمه السوقيه. ندخل على مثال بقى. يعني شويه اللي فاتوا دول كلهم كانوا نظري، طبعا النظري هيكون مهم جدا في الام سي كيو وبولترات اورج. ندخل بقى في الجزء المهم او شغلنا الحقيقي في الاكاونتنج وناخد مثال رقمي. ميسنر تشاين اند هاجز دول ثلاث اشخاص هيعملوا بارتنرشيب. الاول is transferring $50,000 of cash. الاول هيدفع $50,000 كاش to the partnership. التاني is transferring land، قيمتها طبعا ده يبقى الماركت فاليو $15,000 and a small building worth $80,000. يبقى الراجل التاني ده عمل حاجتين: أرض قيمتها 15,000 وقطعة أرض صغيرة قيمتها $80,000. الشخص التالت ترانسفير كاش 9,000، account receivable فلوس المفروض إن هي جاية له ب 32,000، equipment وآلات ومعدات قيمتها 19,000. خلي بالك بقى، مهمة جدا دي. The partnership expects to collect $29,000 of account receivable. هو الراجل كان بيقول أنا عندي $32,000 account receivable، ولكن بيتوقع إن هو ياخد منهم 29,000. إذا في ثلاثة هنا طاروا، ثلاثة دول بيعتبروا ديون مشكوك في تحصيلها. تمام، فمهم جدا ابقى فاعل حاجه زي كده وانا بعمل الجورنال بتاعي. طب هو عايز مني ايه دلوقتي؟ بيقول لي prepare the journal entries to record each the partner investment. يعني اعمل لي جورنال وسجل لي فيه كل بارتنر ساهم بقد ايه. طيب الراجل الاول كان مديني ترانسفيرنج $50,000، خلاص اقول من الكاش ديبت ب 50,000 والكابيتال طبعا كريدت ب 50,000. جميل، لازم الاثنين طبعا يساووا بعض. تاني واحد كوهن از ترانسفيرنج لاند 15,000 وقطعة أرض ب 80,000. هقول لاند وبيلدينج الاثنين ديبت طبعا 15 و80 اديني 95,000 وطبعا الكابيتال كريدت. آخر واحد بقى اللي هي فيها شوية أفكار. قال لي اداني كاش ب
9000 اكونت ريسيفبل ب 32000 ايكويبمنت ب 19000. طب ايه بقى الالاونس فور doubtful اكونت؟ لا دي ال 3000 الديون المشكوك في تحصيلها. هو قال لي ان هو الاكونت ريسيفبل بتاعته ب 32000، ولكن هو بيتوقع ان هو ياخد من ال 32000 دول 29000. سو انا هقول هنا ان الالاونس فور doubtful accounts ب 3000، واجمع دول واطرح منهم ال 3000 يديني 57000. ننتقل لنقطة تانية أو جزء تاني في الشابتر بيتكلم على ال dividing net income أو النت لوس. كنا أشرنا قبل كده إن البارتنرز المفروض إن هم بيشاركوا النت انكم والنت لوس بالتساوي من بينهم، ما لم يكون في اجريمنت أو عقد بينص على خلاف ذلك. جميل؟ طيب الكلوزنج انتريز كنا تعرضنا ليها في الترم الأول أو في الشباتر اللي قبل كده. انا هنا بقفل اكونتس بعينها، يعني مثلا انا هقفل الريفينيو والاكسبنسز، هقفلهم لايه؟ للانكم سمري. تمام. طيب الانكم سمري بقى هقفله لايه؟ هقفله للكابيتال اكونتس. اذا الريفينيو والاكسبنسز بقفلها للانكم سمري، ولكن الانكم سمري بقفله للكابيتال بتاع كل بارتنر. طب جميل. طب الدروينج بقفلها لايه؟ بقفلها برضو للكابيتال اكاونت. الانكم ريشيوز partner agreement should specify the basis of sharing. المفروض بقى الاجريمنت او العقد هي يعني بيديني البروسيدرز او الخطوات اللي من خلالها انا هقدر اعمل شيرنج للنت انكم او النت لوس. في شويه حاجات كده مهم جدا ابقى انا فاهمهم في النظري عشان لما اجي اطبق عملي ابقى انا فاهم انا بعمل ايه. اول حاجه فيكسد ريشيو. يعني ايه فيكسد ريشيو؟ انا هقول مثلا ان انا همشيها 30% 30% 40%. سو الريفينيو جات لي هضرب دي في 30% وده في 30% وده في 40%. ده جميل قوي. طب دي الفيكسد ريشيو ما فيهاش اي حاجه. تمام. طيب ممكن يبقى في سالاريز. يعني ايه سالاريز؟ يعني في اجور او الفلوس ان انا بدفعها مثلا لكل واحد هديله سالاري، وبعد كده الباقي من الفلوس دي هوزعه كفيكسد ريشيو اللي انا لسه شارحها من شويه. طيب ممكن يكون في حاجه ثالثه انترست. يعني ايه انترست؟ فايده. تمام. انترست للبارتنرز، بعد كده اوزع الباقي فيكسد ريشيو. طب ممكن يكون في سالاريز وانترست وفيكسد ريشيو، يبقى السالاريز الاول بعد كده الانترست وفي الاخر الفيكسد ريشيو. سؤال بيقول لي which of the following statement is correct. طب رقم ايه بيقول لي السالاريز بتاعت البارتنر والانترست دول بيعتبروا اكسبنس. طبعا بيعتبروا اكسبنس او مصاريف. طب شوف لي اخر واحده كده. neither salaries والبارتنرز nor interest دول كلهم مش بيعدوا كاكسبنس. طبعا الكلام ده مش مظبوط. سو تبقى neither salaries او الانترست capital are expense للبارتنر شيب. تمام. هنقف عند السلايد دي. ده تقريبا نص شابتر 12. شكرا وبالتوفيق للجميع.